شو؟ طورت كتير، صرت تنيشن على التقيل. اخته لسيف بفرد مرة؟ بحبها وبتحبني. بتحبها؟ ليش انت بتعرف تحب؟ المعطرة مش عارفة شو ناطرها. شو حياتي؟ هلأ صار فيك تفتح الشغل اللي بدك اياه. تالا أنا خايف إنه أمك تعرف إنك سحبتي هالقد مصاري وتقوم تعمل لك شي مشكل. حبيبي ما تعتل هم، ما حدا رح يعرف، ثق بأنه نحن بعدنا بأول الشهر وكشف الحساب ما رح يوصل هلأ. يعني أنت معك من هلأ لآخر الشهر لتفتح شغل جديد وتجي لعنا على البيت تطلب إيدي رسمي من أهلي راسك مرفوع، ساعتها ما حدا له معي. بعدين مزبوط إنه حسابي باسمي واسم أمي، بس هول المصريات مصرياتي أنا، ورثتهم من جوزي. شو؟ هيدي الكلمة ما بحب اسمعها. ما حدا غيري أنا جوزك. سامعة؟ حبيبي بتغار من ميت علي؟ أنا بغار عليكي من الهوى. بتعرفي شو الهوى؟ بغار عليكي. شو؟ طورت كتير، صرت تنيشن على التقيل. اخته لسيف بفرد مرة؟ بحبها وبتحبني. بتحبها؟ ليش انت بتعرف تحب؟ المعطرة مش عارفة شو ناطرها. مش بقي لي شي من سيف غير هالمطرح. هون حبينا بعض، وهون تركنا بعض. كيف بدي انسيه فاتن؟ كيف؟ كيف بدك اياني انسيه وكل شغله بتذكرني فيها؟ رح تنسيه، صدقيني رح تنسيه. جلال يلي ما فيه ولا شغله بتنحب، بعدك لهلا بتحبيه وبتفكري فيه. كيف بدي انسى سيف؟ أنا ضعيفة، ما تعملي مثلي، كوني قوية. بالحب ما في حدا قوي، بالحب كلنا ضعاف. ما فيي قلك إنه ما معك حق، معك حق، بس أنت لازم تجربي مش تنسيه، لازم تجربي تتناسيه. لازم تتعودي على فكرة إنه رح يضل صورة وجهه أول شخص بتفكري فيه قبل ما تنامي، ورح يضل أول شخص كل ما صار معك مشكلة رح تفكري تبكي على كتفه. لازم تتعودي على هالشي، بس بالآخر لازم نفكر بالمنطق، ولازم ندعس على كل شي وننسى. لازم تنسيه، من مصلحتك إنك تنسيه. بدك نفل سوا أو بتفضلي إني فل لحالي؟ سوار. أنا ماني منيحة أبداً بليكي. أنا مش عم بتنفس بليكي. أنا عم موت بليك.